ينهمرون في حياتهم، ونهار كامل من الصباح حتى إلى الليل بتأمين مستقبل الأولاد. تؤمن مستقبل الأولاد وتنسى حاضر الأولاد. عندما تؤمن مستقبل الأولاد أنت غائب في حاضر الأولاد. أين يذهب الأولاد في الحاضر؟ يذهبون إلى شارع، يذهبون إلى شارع، يكونسومون واحد الأشياء ليست كالأشياء، يعلمونهم واحد الأشياء ليست، وأنت لم تجب الخبر لأنك في تأمين مستقبل الأولاد. كي يجي المستقبل الأولاد وتجمع لهم دراهم، وين يصرفوهم؟ في الحوايج اللي تعلموهم في الحاضر تاع الأولاد. بارك الله فيك طبيب. À chaque fois يحبوا يبرهنوا حاجة logique، حاجة لا، يقول لك 1 + 1 = 2. الوقت اللي كانوا normalement يعلمونا باللي 1 × 1 = 1. وجدول الضرب واش ندير له؟ انا حافظ جدول الضرب، ما جيت نحفظه حتى خلاص من بعد ما تستخدموش. علاش يفرضوا منطق الجمع وما يفرضوش منطق الضرب؟ علاش حابين يقنعونا باللي الرجل زائد المرأة يساوي الزوج، يساوي الزوج، في الوقت اللي normalement الرجل في المرأة يساوي واحد، يساوي عائلة، عائلة واحدة ماشي الزوج. ولا نقول لك راني نخلط، راني نتمهبل برك، ما تسمعوليش، ما تسمعوليش.